يلي بيحزر نحن وين رايحين هلا له مكافأة خاصة. اكتبوا لنا بالتعليقات وين تتوقعوا نحن رايحين. صار لنا الصبح وطلعنا من البيت انا وام علاء والشباب، بشرط انه كل واحد يكتب اسمه، يكتب اسمه بالتعليقات ويتوقع نحن وين رايحين. طبعا كنا رايحين على مكة نعمل عمرة، بس مو لحالنا، 3 سيارات طلعت، صورنا صورة للذكرى وتحركت اول سيارة من حائل كان فيها خالي ابو رامز هو ومرته باتجاه المدينة يستنونا هنيك. نحن طلعنا من بريدة باتجاه المدينة كمان انا ومرتي واولادي مشان يكون اللقاء مع خالي ابو رامز بالمدينة. في سيارة طلعت كمان من الدمام فيها رامز ابن خالي هو ومرته وابنه، بس حيروح مباشرة على مكة لأنه طريقه غير طريقنا، إنه هو حيقطع المسافة الأطول بيناتنا. وهون أول ما دخلنا المدينة. طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا، يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا، يا طيبة إليك نشتاق أضنانا، يا طيب الفراق والدمع بالعين حراق، تشتهي رؤية العدنان، رؤية العدنان، يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. وهون أول ما اجتمعنا مع خالي أبو رامز، كان هو لابس لباس الإحرام جاهز حاله، سلمنا عليه هون ودخلنا نلبس لباس الإحرام. طبعا أكيد يعني تصورنا نحن داخلين، وتصورنا بعد ما لبسنا لباس الإحرام وطلعنا. طبعا لابسين كلياتنا، أكيد لازم نتصور نحن لابسين لباس الإحرام. وكملنا طريقنا، ونحن بالطريق كمان صورنا وكملنا طريقنا باتجاه مكة. ومسكين رامز يا دوب لسه وصل على الرياض. طبعا صار الطريق أحلى لأنه صار سيارتين ماشيين سوا، تسلينا بالطريق. طبعا نحن وصلنا على مكة قبل رامز، رامز بعد ما وصل شي ساعتين 3. وهون مدخل مكة. وتصورنا كم صورة للذكرى، يعني طبيعي. ورامز لبس الإحرام وتصور كمان. وهذا الفندق اللي حجز لنا إياه رامز، الله يعوض عليه، كان فندق كتير حلو. صلينا المغرب والعشاء وقعدنا نرتاح، طبعا تصورنا للذكرى. هون قعدنا نرتاح بعد ما تعشينا، عم نستنى رامز ليوصل لعندنا. هون كمل رامز طريقه من الطائف لمكة. شوفوا المسافات اللي قطعناها كلياتها. هي أول ما وصل لعند الفندق، هذا الفندق اللي قعدنا فيه. وأول ما دخلوا الفندق ومعكم فقرة عبودي. كان عبودي مبسوط مبسوط بالحساسات تبعت الإضاءة اللي كانت اللي بتشتغل لحالها على الحركة. والله كان مكيف فيهم أكثر من المشوار نفسه. الله يسعدهم ويبعث لهم أيام أحلى من أيامنا، إذا كان في عنا أيام حلوة يعني. المهم وصلوا لعنا، فتح لهم بروقة واجتمعوا زينجو ورينجو. هون كان مستحي لأنه ما كان لابس مزبوط. طبعا لازم ياخذوا صورة للذكرى زينجو ورينجو. وبعد ما ريحنا كم ساعة انطلقنا كلياتنا باتجاه الحرم لنعمل العمرة. طلعنا بالباص تبع الفندق، هذا خاص تبع الفندق. باتجاه مكة إن شاء الله. صرنا زمان ما طلعنا بالبولمان. والله زمان زمان. هلا طالعين بالباص متجهين للحرم إن شاء الله. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. طبعا تصورنا بالباص وتصورنا أول ما نزلنا بالباص، وهون أحلى لحظة. ما شاء الله تبارك الله، الله يطعمكم ويرزقكم مثل ما الله كرمنا ويطعمها لكل محب. أحلى لحظة أول ما بتجي عينكم، أول ما بتجي عينكم أول مرة على الكعبة نفسها. رب اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا رب يا كريم يا رحمن يا رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا رب ارحم أمي وأبي واجعلهم في عليين مع الأنبياء والصديقين والصالحين. اللهم اجعلهم في الفردوس الأعلى. رب اغفر لهم ما تقدم من ذنبهم وما تأخر يا رب اغفر لهم ذنوبهم وارحمهم واجمعنا بهم عند نبينا صلى الله عليه وسلم عند الحوض يا رب العالمين. وكمان ما بيمنعكم صورة، نحن عم نطوف، أنا حامل براء وعبودي حامله أبوه، والشباب ساعدونا كمان بحملانهم. ما استعاذك منه، ما استعاذك منه عبادك الصالحين، عبادك الصالحين. اللهم اللهم بأسمائك الحسنى، بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. رب اغفر لي رب اغفر لي ولوالدي ولوالدي رب ارحمهما، رب ارحمهما، رب ارحمهما رب ارحمهما كما ربياني صغيرة. كما ربياني صغيرة. بعد ما خلصنا طواف وتصورنا للذكرى طبعا يعني، وهون وقت وصلنا على الصفا والمروة للسعي. صور لك. وبنص السعي قعدنا ريحنا وتصورنا كم صورة يعني طبعا، لأنه معنا نسوان ومعنا أطفال بدهم يرتاحوا، مشوار طويل. أنا هون بين الصفا والمروة. King رانجينج. الله يفرج همك وييسر أمرك ويعطيك اللي ببالك يا رب العالمين. اكس finish. الله يفرج همك وييسر أمرك ويعطيك اللي ببالك يا رب العالمين. سمر غزاوي، الله يكرمك ويرزقك ويعطيك اللي ببالك يا رب العالمين. نسمة الربيع، الله يكرمك ويرزقك ويعطيك اللي ببالك يا رب العالمين. حقق لكم كلكم كل امانيكم. صاحب هذا الاسم ماني عارف اسمه، المهم الله يكرمك ويرزقك ويعطيك يلي ببالك يا رب العالمين. سحر 74، الله يرزقك ويكرمك ويعطيك اللي ببالك يا رب العالمين. عبد الخالق، الله يرزقك ويكرمك ويعطيك اللي ببالك يا رب العالمين. زكريا الغزاوي، الله يكرمك ويرزقك ويعطيك ويرضيك ويعطيك اللي ببالك يا رب العالمين. بهاء، الله يكرمك ويرزقك ويعطيك اللي ببالك يا رب العالمين. CR7 ما بعرف ايش، مهم the best، الله يرزقك ويكرمك ويعطيك اللي ببالك يا رب العالمين. ليكس، الله يرزقك ويكرمك ويعطيك اللي ببالك يا رب العالمين. وهدول بعض التعليقات اللي علقوا بعد ما خلصنا عمرة: مستر خالد، محمد سعيد، موسى، أحمد سعيد، RH، صالح، كرمان، وهذا كاتب اسمه حرف A، ولينا. الله يكرمكم ويرزقكم ويطعمكم يلي بتتمنوه يا رب العالمين. ناقص نجيب شوية بقدونس وكزبرة نعمل تبولة هون. هون وقت خلصنا سعي وقعدنا نريح شوي لنأذن الفجر مشان نصلي الفجر ونطلع نروح نفك الإحرام عند الحلاق. خلصنا صلاة ورحنا باتجاه الحلاق، حلقنا كلياتنا، نعيما يا شباب، نعيما يا خالي، نعيما، ما شاء الله تبارك الله، الله يتقبل من الجميع. وهلا توجهنا شوية فعاليات للرؤى وعبودي قعدوا يطعموا الطيور. طبعا زتوا اكل للطيور، طبعا ما هنوهم بالاكل، يزتوا لهم اكل بدهم ياكلوا ويطيروهم. لا حول ولا قوة الا بالله. ما شاء الله تبارك الله، ما حسينا انه في معنا اطفال، ما عذبونا ابدا بكل العمرة. ما شاء الله تبارك الله، الله يكرمهم ويبعث لهم ايام حلوة. وهون طريقنا باتجاه الفندق بعد ما خلصنا فرطنا كلياتنا تعبنا. وانتظرونا الفيديو الجاي، في صدفة كتير صارت حلوة، ويعني فيديو كتير حلو، انتظرونا. سلام.